في مسلسل قصير على نتفليكس بعنوان Unbelievable والذي يتحدث عن ضحية اغتصاب، تقول إحدى البطلات: لا أحد يتهم شخصاً تعرض للسرقة بالكذب، ولكن ضحايا الاغتصاب دائماً ما يتم التشكيك بهن وتكذيبهن أو لومهن قبل حتى سماع تفاصيل ما تعرضن له. الاغتصاب هو جريمة بشعة يتم فيها الاعتداء وانتهاك جسد الضحية بدون رضاها أو تحت ظروف قسرية، وعادة ما يرافقه عنف جسدي ونفسي. في هذا الفيديو سنشرح لكم ما هو الاغتصاب، وما هي المشاعر التي ستعيشها الضحية بعد هذه الجريمة، وماذا علينا أن نفعل في حال تعرضنا للاغتصاب. نواجه العديد من الأسئلة في حال تعرضنا للاعتداء الجنسي، ولكن السؤال هنا: ما هو الاغتصاب؟ إن حدث ذلك دون موافقة صريحة ومباشرة فهو اغتصاب. إن بدا عليكم عدم الراحة واستكمل الطرف الآخر الفعل الجنسي فهو اغتصاب. إن كان رفضك صريح فهو اغتصاب. إن وافقت تحت ضغط وإلحاح فهو اغتصاب. إن حدث أثناء غياب وعي كامل أو مؤقت فهو اغتصاب. إن حدث تحت تأثير الكحول أو إن وافقت ثم تراجعت عن الموافقة فهو اغتصاب. إن كنتم غير قادرين على الرفض بسبب سلطة المعتدي أو خوفاً على أمنكم وسلامتكم فهو اغتصاب. وإذا كنت شخصاً دون السن، أي لا تتمتع بالأهلية العقلية والقانونية، فهو أيضاً اغتصاب. ولكن ماذا نتوقع أن يحدث بعد الاغتصاب؟ أولاً، صدمة نفسية. يصاب الغالبية باضطراب ما بعد الصدمة كالاكتئاب أو القلق المرضي أو اضطرابات الأكل والنوم وغيرها. نرجح التواصل مع طبيب نفسي للتعاطي مع تلك الآثار النفسية للاغتصاب. ثانياً، أعراض جسدية. قد يصاحب الألم النفسي أعراض جسدية كالشد العضلي أو فقدان الرغبة الجنسية، الصداع، الرعشة، والتغيير المفاجئ في الوزن، وعدم القدرة على التركيز والعمل. ثالثاً، التحفيز. قد يمثل الوجود في مكان الاعتداء أو الحديث عنه أو مشاهدة محتوى عنيف محفزات قوية لاستثارة مشاعر الألم والغضب للناجين والناجيات. رابعاً، اللوم أو الخزي. أغلبنا نلوم أنفسنا على حدوث الاغتصاب ونضع أنفسنا موضع الشريك في الجريمة. عند الشعور باللوم أو الخزي نرجح أن نتذكر أننا لم نساهم بأي شكل في حدوث الاعتداء. خامساً، الأنشطة التدميرية. قد ينخرط بعضنا في أنشطة تعد مدمرة للذات كتناول المخدرات، الإفراط في الكحول، أو الهوس المرضي بممارسة الجنس، وقد يمارس بعضنا الجنس مع المغتصب. إذن، ماذا نفعل لو تعرضنا للاغتصاب؟ لا يوجد رد فعل مثالي على التعرض للاغتصاب. هناك أشخاص يقاومون وآخرون لا. هناك من يلجأ للشرطة وهناك من لا يلجأ. هناك من يتحدث بعلانية وهناك من يتكتم عن الأمر. هناك من يعلن فوراً وهناك من يعلن بعد سنوات. اعلم أنه من الصعب التكلم في الأمر، لكن من الجيد أن تجد أشخاصاً تثق بهم لتصارحهم وتطلب منهم المساعدة إذا قررت الإفصاح. أي جميعها أفعال شخصية ونسبية تماماً، وليس فيها جواب صحيح وآخر خاطئ. ولكن الأهم، إن تعرضنا للاغتصاب علينا أن نعرف كيف نتصرف وكيف نقول أو لا نقول. إن قررت أن لا تخبر أحداً فلا بأس، الأهم هو إجراء التحاليل والفحص الطبي. أما في حال قررت الإبلاغ فلا داعي للاستحمام أو تغيير الملابس، لأنها تستخدم كأدلة يمكن التوصل منها للجنات. النقاط السابقة مهمة جداً لتخطي تلك الصدمة، فنحن لا نتجاوز الاغتصاب وسيظل حادثاً مؤلماً بالنسبة إلينا. إنما يمكننا التعايش مع تلك الصدمة بمحاولة فهمها وإعادة توجيه أنفسنا لخطوط نحن نرسمها، ولا بأس إن خرجنا عن هذه الخطوط. تذكر أن ليس هناك فعل صحيح وآخر خاطئ، إنما جميعها محاولات للنجاة بالنفس والتعاطي مع موقف معقد كالاغتصاب.